البنية اللي حكيت عليها العتها 500 راس غنم. اي اعرفها، جميلة؟ اي جميلة. جميلة. وين بيتهم؟ طرف السلف. طرف السلف. إيه؟ خو تدري شنو المشكلة؟ شنو المشكلة؟ اخوين اخوه كبروا وظلوا خرب بيدي. هذا عوده شعر راسه هم صار ابيض صفط، تقول جوني تطحين ومخالطينها على راسه. اي والله خطا. خويا وهذا يوده تدري ما حد يجيلي بجيلده. اي والله. قلت هاي جميلة ام 500 راس غنم، اخذها لعويل ويعرس. إيه؟ ويصيرون عنده وليدات ويسترزق وهيك تلاوعبون يمي يمه بدوى الله، ويصير علي عمه عمه زوده عمه يمه زدي الله. هيك وخويني يسترزقون. أيوة. ويلملمون رويحاتهم، دليني عليهم. خو ادري انا امتاني الكلمة الثانية الراح تفرح قلبه، هذا قلبي. تفرح قلبك ادري بيك طمعي. صدق تدري ابويا ياخذونهم الغاص ما الله ما يمشون سالفة. اقولن نمر شامو البطة اذبحها الك غير هاي تفرح قلبك؟ شنو؟ البطة. اي ما عندهم بيت جميلة، ما عندهم، يقولون شالوا من السلف. ما عندهم. تدري شنو هي؟ اذا عرس عويد. إيه؟ والنوبي ويد انا تفتك غسمتي.